مرتضى الحائري ابن الشيخ عبد الكريم مؤسس الحوزة رضوان الله عليهما إلي نقل، قال قلت لوالدي أقرأ فلسفة؟ قال لي لا. قلت ليش؟ قال لأن اقرأ فشي اللي ينفع دينك أو دنياك، الفلسفة ما تنفع لا دينك لا دنياك. أما مقدمات الفلسفة يعني بمقدار شرح التجريد، تجريد المنطق أكو وتجريد غير، يعني الجزء الثاني اللي عاد معروف ويقروه نصير الدين الطوسي وعلام الحلي عنده شرح عليه، وفد واحد من علماء العامة القوشتي هم له شرح عليه، مرحوم السيد الأخهم رضوان الله عليه هم عنده شرح على التجريد، القول السديد في شرح التجريد. هالمقدار من الفلسفة اللي مقدمات الفلسفة في الحوزات العلمية كان متعارف يقروها المقدار، أما أكثر من ذلك لا، يعني مو ضروري فد واحد يريد يتخصص حتى يرد الشبهات، هذاك ما هو، هذا استثناء مثل حفظ كتب الضلال اللي ما يجوز إلا للضرورة.